ليك بأي نفسية حكيتيني اياها، جيت حكيتيني اياها برواقة، هيك نفسية حكيتيني اياها انت. هذا ليه داير هو؟ قولي لي حنان عظيم، ما تطلع فيها تروحي عظيم. All good. تمام عظيم. عم بمزح معك يا حبيبي، عم بمزح معك، sorry بعتذر منك، ما حاحكي بقى معك بطريقة مباشرة غير منطقية، بس شوف عندي تكون حاتركها. والله ما رح رد. okay ما تردي اريح. ما في زيت تحمير؟ وين مرتبان الحليب؟ طب ليه هيدي ما بتطلع؟ بتقعدي هيك؟ بحط هون هيدا هون. لخلص اكلاتي كلها. جاتي وين مرتبان الحليب؟ نسيم مع بعضه انت. نسيم حطي كل شيء، حطي حطي اضربي يا عم، اضربي من قلبك، اضربي يلا. ليه اخذ على خط؟ والله؟ ثاني مرة لا لا اول لا لا حنان. مروان انيس اسمع. guys guys فيكم بكل رواق، حنان بيشفي كل شيء لهيدي. ما بال بال حياتي، بس في شغله غلط صار، لا لا غلط صارت منك وحياتك، غلط صارت منك، عم يحكي هو وياها بس انت ما دخلك. طيب ليش؟ لانه هي بياخذ على خاطرها وبتزعل، بتفكر انه هو عدنان عم يحكيها هلا. 100%. لا يا thanks مروان. لا في شغله صارت المرة الماضية قلت لك في ريحه كثير زنخه مجد، ايوه ما تزعلي، مش شيء شخصي لإلك، بس قلت للكل. قلت لك قبل من بعد قلت لك خلص مش ضروري نعيدها مرتين، خلص. ليك بأي نفسية حكيتيني، جيت حكيتيني اياها برواقة، هيك نفسية حكيتيني اياها انت. هذا ليه داير هو؟ قولي لي حنان عظيم، ما تطلع فيها تروحي عظيم. كثير عظيم. All good. تمام عظيم. هذا حيطلع عادي عادي تحت بطي.